أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى سنشرح مناسك الحج باختصار حسب هذا المجسم اللي هو الشكل ديال المناسك والشكل ديال الكعبة المشرفة إن شاء الله تعالى. أولا نبدأ بالإحرام. الإحرام من الميقات، وكما تعلمون أن الإحرام هو يعني النية في الدخول في أحد النسكين، إما الإنسان يدخل بالتمتع ولا بالإفراد ولا بالقران. هذو ثلاثة ديال الأنواع. الإحرام اللي هو عنده سنن. الإنسان يقلم الأظافر، يقص الشوارب، نظف الإبط، النظافة الداخلية، الاغتسال. ثم لما يوصل الميقات إما عندنا جوج حالات بالنسبة اللي كيمشيو من أوروبا وبالنسبة اللي كيمشيو من المغرب. إما يمشيو لمكة ديريكت، وإما يمشيو للمدينة المنورة. إلا مشاو لمكة راهم كيحرموا في الطائرة لما كيوصلوا فوق الميقات اللي هو رابغ، وإلا مشاو للمدينة سبقوا الزيارة راه كيحرموا من أبيار عالي. هذا الإحرام أننا غادي نويو ندخلوا بالتمتع. مثلا غادي ندخلوا بالتمتع، غادي نوصلوا للميقات، كنكونوا موجدين راسنا، نلبسوا الإحرام ديالنا بجوج فوطات ديالنا، وكان ننويو اللهم إني نويت عمرة لا رياء فيها ولا سمعة تمتعا بها إلى الحج. كنبدا نلبي لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. غاديين لما نوصل لمكة المكرمة، لما نحط حوايجي في الفندق كنمشي باش غادي ندير العمرة، لأن داخل بالتمتع. كنجي وكندخل للحرم، كندخل للكعبة مباشرة، كنقلب على الحجر الأسود. الحجر الأسود اللي هو في هذا القند ديال الكعبة، هو كاين واحد البولة خضراء مورايا كنشوفها باش كنتأكد، وكنبدا كنوقف قدام الحجر الأسود، وكنعلي يدي اليمنى نقول بسم الله الله أكبر، وكنتمشى. هذا الطواف الأول ديالي كنكون داير للطباع في الإحرام، كنكون داير للطباع اللي هو كنعرض الكتف ديالي. إلا قدرت نسرع في هاد الثلاثة الأولين نتمشى شوية مزيان. إلا ما قديتش ماشي عليا حتى شي مشكل، هذه واحد السنة. إلا قديت نديرها، ما قديتش نديرها ماشي مشكل. هنا كنطوف ونحضي هذا حجر إسماعيل. حجر إسماعيل لازم الطواف يكون خارج الحجر، ما يمكنليش نطوف هنا، خصني نطوف خارج الحجر. إذن هنا كنطوف، كندعي الله تعالى، كنطلب الله تعالى. عندي يعني الدعاء، ما كاينش شي دعاء خاص، وإنما ندعي اللي وصاني، اللي ندعي مع وليداتي، مع المسلمين، مع كل شيء إن شاء الله تعالى. وغادي لما نوصل لهذا الركن هذا اللي هو سميتو ركن اليماني قبل الحجر الأسود، هنا النبي صلى الله عليه وسلم كان علمنا واحد الدعاء: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نوصل لهذا الحجر الأسود عاد نحسب واحد. إذن هكا حتى ندير 7 ديال الأشواط بالكعبة المشرفة. 7 ديال الأشواط، نبدا من الحجر الأسود ونختم بالحجر الأسود. كنكمل 7. كل ما وصلت للحجر الأسود كنقول بسم الله الله أكبر. وكاين دعاء الإنسان اللي بغى يقولها: اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الإنسان اللي بغى يقول هذا الدعاء يقولها، إلا ما قالهاش ماشي مشكل إن شاء الله. وما بين الحجر الأسود هنا الركن هذا يقول: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إذا كملنا 7 ديال الأشواط كنخرج وماذا بيا يعني إلا كنت عارف نقرأ: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. كنجي هنايا وكنخرج، ها هو مقام إبراهيم. كنجي خلف مقام إبراهيم، كنبعد على باش ما نعرقلش الطواف، وكنصلي 2 ركعات. الركعة الأولى بالفاتحة والسورة، بالفاتحة وقل يا أيها الكافرون، والركعة الثانية بالفاتحة وقل هو الله أحد. كنجي ندير 2 ركعات خفافين، ثم كنسلم
نسلم وندعي الله تعالى، نوقف قدام الكعبه وندعي الله تعالى، ثم نمشي ونشرب الماء زمزم، وباش نمشي ندير السعي بين الصفا والمروه. كنمشي نطلع فوق الصفا، الدعاء، نقرا الايه ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خير فان الله شاكر عليم. ثم نقول الله اكبر 3 المرات، لا اله الا الله 3 المرات، ونمشي المروه. كنخرط هنا شي علامات خضر فيهم الضوء خضر. لما كنوصل العلامه الاولى كنجري شويه، ندير واحد الهروله حتى العلامه الاخرى. بين العلامه والعلامه تقريبا شي 70 متر ولا 74 متر، ونمشي عادي، نمشي للمروه. عاود نوقف في المروه ونكبر الله 3 المرات، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، الذكر اللي وارد 3 المرات. ونولي كذلك المروه اللي درتو في الاول نديرو في التالي اللي هي 7. نبدا بالصفا ونختم بالمروه، ثم بعد ذلك نكون كملت العمره ديالي، نخرج ونمشي، اما نحلق ولا نقصر. وإلا كنت مازال غادي ندير الحج ان شاء الله نقصر، ثم نقلع الاحرام ديالي وندوش ونبقى متمتع حتى اليوم الثامن من ذي الحجه. اذا دابا درت العمره، كنستنى الا كنت مشيت مؤخر كنستنى حتى نهار 8 من ذي الحجه، كيبقى العيد يومين، وكنحرم نهار 8 كنحرم من مكه من الفندق ديالي، ولا نكون صليت شي صلاه من الصلوات مع في الحرم، وكنحرم عاود نولي نلبس دوك الفوطات، ونولي عاود نقلم الاظافير ونغتسل الى اخره، ونلبس الفوطات ديالي جوج. ولما نركب الحافله باش غادي نخرجوا نهار 8 نخرجوا لمنى، غادي نوي اللهم اني نويت حجه. ديك الساعه كنبدا الحج، كنبدا نوي الحج، وكنبدا في التلبيه ونمشيو لمنى. هنا كنباتوا، كنوصلوا منى. الا مشينا يعني على حسب الرحله اللي رحنا غاديين معها والتنظيم والبعثه اللي كنمشيو معها، غادي نصليو الظهر هنا والعصر والمغرب والعشاء. الظهر 2 ركعات، والعصر 2 ركعات، والمغرب 3 ركعات، والعشاء 2 ركعات. غادي نقصروا الصلاه لكن في الوقت ديالها، ما نجمعوش، تقصير الصلاه فقط. ثم اليوم التاسع غدا تكون عرفه، كنخرجوا لعرفه. عرفه هي هنا، كننزلوا في عرفه. الوقوف في عرفه كيكون نهار التاسع، وكيبدا بعد الزوال. كنوصلوا هنايا كنصليو الظهر ونصليو العصر جمعا وقصرا. كنصليو الظهر 2 ركعات، ومن بعد نصليو العصر 2 ركعات باش كنتفرغوا للدعاء والذكر في ذلك اليوم العظيم. اذا كيبدا الوقوف في عرفه بعد الزوال. كنوقفوا في عرفه نبقاو تما حتى بعد غروب الشمس، كنتاكدوا من الغروب. وذاك اليوم عظيم، كندعو الله سبحانه وتعالى. الرسول صلى الله عليه وسلم قال افضل ما قلته انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والانسان يكثر من الدعاء في هذا اليوم. الرسول صلى الله عليه وسلم قال خير الدعاء دعاء يوم عرفه. ثم بعد ذلك بعد الغروب، نتاكدوا من الغروب، كننزلوا المزدلفه. نازلين المزدلفه هي هنا، كننزلوا هنا، كنباتوا هنا. من السنه تبات الى ما بتناش حطينا الرحال، غادي يخلط علينا المغرب والعشاء في عرفه، ولكن ما نصليوش المغرب حتى لهنا، غادي نديروا جمع تاخير. كنوصلوا هنا كننزلوا نصليو المغرب ديالنا 3 ركعات، ونصليو العشاء 2 ركعات. ثم بعد ذلك نلقطوا الحصى الحجر، الا كان ممكن نلقطوا 7 ولا نزيدوا اكثر باش نرميو الجمرات الاخرين، ولا لقيتنا غير 7 ماشي مشكل، حتى 7 ديال الحصيات اللي غادي نرميو نهار العيد. المهم كنباتوا هنايا، كنعسوا حتى للصباح، نصليو الفجر ديالنا وكنمشيو. كنرجعوا كنوليو اما كنوليو للمنن، كنبقاو تما نرتاحوا، ومن بعد نطلع الشمس. اليوم العيد هذا النهار يوم العيد، باش غادي نرميو الجمرات الكبرى. الجمره الكبرى اللي هي جمره العقبه، كنجيو نهار العيد بعد ما تطلع الشمس. هذا الشيء قبل الظهر كنجيو وجايبين 7 ديال الحصيات وهزين معنا السكور، وكنجيو لهاد الجمره الكبرى اللي هي كنفوتوا على الصغرى ما نرجموهاش، نفوتوا على الوسطى ما نرجموهاش، نجيو للكبرى. هذا يوم العيد نرجموا هذه ب7، كنشدوا ديك الحجره بالسبابه والابهام، وكنتاكدوا مزيان، وكنرميو بسم الله الله اكبر، ونتاكدوا بديك الحجره بانها جات في هذا الحوض هذا 7 ديال الحصيات. نرمي 7، وكل 7 كل وحده نقول معها الله اكبر. وإلا كان شي واحد ندوب على شي واحد حتى نرمي انا عاد غادي
ننوب عليه ثم نكملوا نرجعوا. هنا كاين اللي كيمشي ذاك النهار يدير طواف الافاضه ويدير السعي بين الصفا والمروه الى استطاع. النبي صلى الله عليه وسلم ذاك النهار دار الطواف والسعي، ولكن خصو يرجع يبات في منى. لكن حنا الا تعذر علينا ما الان لان صعيب الحال كنرجعوا في حالنا نرجعوا لمنى. الان كيبدا ايام التشريق، كنبداو نوليو لمنى، كنباتوا هنايا عواد وغادي نقصروا الصلاه في الوقت ديالها، الظهر 2 ركعات، العصر 2 ركعات، المغرب 3، العشاء 2 ركعات، لا غدا. كنلقطوا 21 حجره ثاني عيد، كنجيو عاود نجيو للجمرات، نبداو بالصغرى 7، الان غادي ثاني عيد كنبداو بالصغرى 7 ونجيو للوسطى 7 ونجيو للكبرى 7. الصغرى لما نديروها ندعيو، نوقفوا شويه وندعيو الله تعالى. نجيو للوسطى كذلك نوقفوا وندعيو. لما نجيو للكبرى نرميو 7 نمشيو في حالنا ونوليو. نرجعوا لمنى نباتوا عاود، نضلوا تما نصليو الظهر العصر المغرب العشاء، دائما تقصير الصلاه الرباعيه، صلاه رباعيه. لا غدا ثالث عيد كنجيو عاود نجيو جايبين معنا الحجر 21 حجره، نجيو عاود نبداو بالصغرى الوسطى الكبرى. هنايا نكونوا رجمنا 49 حجره، 49 حصى. الا تعجلنا صافي كنرجعوا لمنى نهزوا حوايجنا ونهودوا لمكه. الا تاخرنا كنوليو نباتوا تما حتى لغدا نهار 4 ونرجموا 23 عاد ممكن نهودوا. فمن تعجل في يومين فلا اثم عليه ومن تاخر فلا اثم عليه لمن اتقى. ثم نجيو لمكه، حطوا حويجاتنا في الفندق ونجيو نديروا الطواف. هنا نهار العيد نسيت واحد الحاجه، نهار العيد نكونوا تحللنا التحلل الاصغر، نكونوا قلعنا ذاك الفوطات، نكونوا حلقنا الاول، حلقنا وقلعنا الفوطات ديالنا وكنبقاو باللباس ديالنا. هذا التحلل الاصغر كنكونوا ما خصناش نديروا غير ريحه مكروهه في المذهب المالكي، واللي معاه الزوجه ديالو ما يقربهاش. اما الحوايج الاخرى اللي كان ممنوع منها، يغطي راسو، يدير مثلا يقلم الاظافر، كيكون التحلل الاصغر. نهودوا لمكه يبقى لنا طواف الافاضه، كنديروا طواف الافاضه بحوايجنا، كنكونوا تحللنا التحلل الاصغر. كنجيو نديروا طواف الافاضه نفس اللي درنا في العمره، نبداو من الحجر الاسعد بسم الله الله اكبر ونطوفوا 7 ديال الاشواط. هذا طواف الافاضه، طواف الركن، يعني هذا هو ركن الحج. ثم نجيو ونصليو 2 ركعات خلف مقام ابراهيم كما قلنا في العمره، الفاتحه وقل يا ايها الكافرون، الفاتحه قل الله احد، ثم ندعيو الله تعالى، ثم نشربوا زمزم، ثم نجيو للسعي، نديروا السعي ما بين الصفا والمروه. نبداو بالصفا ونختموا بالمروه 7 ديال الاشواط، يعني كما درنا في الاول العلامه الخضر نجريو ما بيناتهم شويه ونوقفوا على الصفا في الاول ونقراو الايه، نقولوا الذكر 3 المرات، وما بين الصفا والمروه الذكر، قراءه القران، الصلاه على النبي الى اخره. نبداو بالصفا ونختموا بالمروه ونخرجوا ونكونوا كملنا الحمد لله الحج ديالنا كامل. نهنيو بعضياتنا وندعيو الله تعالى ونبقاو في مكه حتى يقولوا لنا فوقاش غادي نخرجوا من مكه، غادي نمشيو في حالنا. كيبقى لنا واحد الطواف سميتو طواف الوداع، اللي كنودعوا به الكعبه ونودعوا به الحرم. كنمشيو ونطوفوا لما نشدوا الباليزات ديالنا ونشدوا الحوايج ديالنا ويقولوا لنا الساعه فوقاش غادي نخرجوا، كنمشيو نديروا واحد الطواف بالكعبه سميتو طواف الوداع. كنمشيو نفس الشيء، نبداو بالحجر الاسود، يعني نمشيو قدامه نفس الشيء، بسم الله الله اكبر، ونطوفوا 7 ديال المرات ونصليو 2 ركعات خلف مقام ابراهيم ونودعوا الكعبه ونمشيو في حالنا ونطلبوا الله تعالى يرجعنا ونعاودوا مرارا وتكرارا يا رب العالمين. بهذا ان شاء الله نكون لخصت هذه المناسك ديال الحج باختصار، لخصناها في هذا المجسم هذا. والله تعالى يقبل منا، نسأل الله تعالى أن يتقبل منا جميعا وأن يرحمنا، ونسأله سبحانه وتعالى أن لا يحرم أحدا من تلك الديار المقدسة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وشكرا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.